راه غنوليو نشريو الحوليه من الانترنت واقيلا. خوت، سمعوا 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 هاد الشناق شنو تيقول، سمعوا. خليهم يكتبوا في الفيسبوك ولا ما عاد طحن اللي شوف. هذوك اللي ما تيبغوش يشريو، هذوك على المقاسات يعطيهم مع خواتاتهم، يعطيوهم مواتهم باش يمشيو يتقهواو، وبقى يكتبوا في الكومنتيرات شناقه. شوف، خير موجود، الكساب الله يعمر دار الكساب. نبقى نتسنى انا واحد في العام كيشري عليا حوليه ولا فوق حتى شي يمشي حتى يكرمس عليا انا. هاد العياد لا يجي لعندي انايا كاع. ولكن راه الله يحسن العون الدرويشه. ما كاينش الدرويش كاع. تعالى تعالى الدرويش يجيبوا انا نعطيه 4000 يحش لي الربيع على 12. يا دخل. يجي لعندي يعيط لي في التليفون من غدا. الله يحسن العون الدرويشه. يبدا مع 7. شوف، ما بقاش درويش في المغرب، كان ما كاينش درويش. كون كان الدرويش. واش سمعتوا الهرقاوي شنو تيقول ولا ما سمعتوش؟ اقسم بالله تفقصني هاد الهرقاوي، هاد الهداوي هذا، حاشا الناس، والله تفقصني بالله. شوف الهضرة كي دايرة باش تعرف مو حاقد، والله يتحاقد بالله. هذا هو اللي تضامنا معاه في الفيضانات، وقفنا معاه ودرنا فيديوهات على قبله باش يتهز من الماء ويتعاونوا الدولة وهذه. شوف شنو تيقول، شوف القمه ديال الحقد، لا حول ولا قوة الا بالله. شوف بنادم كيفاش داير، شوف اللي غيبيع ويشري معانا كي داير. دابا هذا واش يستاهل توقف معاه وتشري من عنده الحولي؟ شوف كي داير ال figure ديالو كي دايرة. يا ربي تسمح لي يا صاحبي. وراه بنادم ما كيبغيش يخليك ساكت اصاحبي، كتبغي تسكت ولكن بنادم ما كيخليكش تسكت. بشار كي داير. شوف الهضرة ديال ال commerce، شوف مع من غنتبايعوا ونتشاراو في هذا العيد هذا، شوف مع من غيلاقينا سيدي ربي. شوف الكمامر كي داير، لا حول ولا قوة الا بالله. احتراماتي الناس الزوينين، اما فحال ما هاد الكمامر هادو خلي الحولي يجي للسوق وانت بقى في الكوري. الله يرحم لك الوالدين، خلي الحوالي يجيو للسوق وانت نعس في الكوري بلاصتو. قسما بالله لا ما حولي حسن منك بألف درجه. هضره كي دايرة صح، سبحان الله. هذا راه مع ولادو تلقاه عايشوك، وتلقى ولادو شي مع ولادو حاقد عليهم. هاد الكماره هذا، واللي كنعرفو اللي شافو في شي سوق هذا ما يشريش ما عنده. السلام عليكم ما تقولوهاش ليه، لحقاش هذا ميكروب، والله تا ميكروب، قسما بالله تا ميكروب. الطريقة ديال الهضرة كيفاش دايرة، ما كاينش الدرويش. قال لك اجي تخدم عندي تنكس نعطيك 200 درهم، وتمشي عندهم يعطيك شي 50 درهم. قسما بالله شي هذا سير عنده تخدم عنده والله ما يخلصك ما يوكلك. هذا باينة فيه في وجهه، سبحان الله. هاد الكمار هذا ما تصور منه حتى لهنا. هذا ماشي ديال البيع والشراء اخوتي، والله ما ديال البيع والشراء. هذا ديال يخدم في الحبس لداخل حيت حاقد. هذا دخلوا مع الحباسه، هذا مزيان يليق الحباسه لداخل، ما يليقش يتلاقى مع المواطنين ويبيع ويشري ويجلس مع الناس في القهوة. هذا غنمشي نسول عليه في الدوار ديالهم، ودوارهم كيتشكاو منه. هذا عقلوا على هاد الهضرة اللي تنقول لكم، اقسم بالله تلقى الدوار القبيلة كاملة كيتشكاو منه. هذا موالي الالف باقي كيسالوا الفلوس. والمهم اللي كيعرف هاد السيد يبان عندنا في كومونتيرات، الله يرحم له الوالدين، حيت حنا عارفين هذا ميكروب ديال بصح. حيت هادي ماشي هضره ديال الرجال، كون كنتي راجل ما تهضرش معنا هكا، ما غتخرجش في interview كتقول هاد الهضرة، كتبين راسك حاقد. الناس اللي غادي يجيو يشريو من عندك هذيك الحولي وانت اللي جالس كتبيع وتشري كتقول احقا نبيع انا مع الكسابه ولا مع، كتقول كتبيع هذاك الكساب ولا هذاك الشناق راه كيبيع للجزار، والجزار كنمشي نتقدم من عنده انا والاخر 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 اللي كتقول انت ما عندي ما ندير بيهم. اي الشريف لا كنتي كتبيع للجزار، الجزار كيتقداو من عنده المواطنين، هذا 20 درهم، هذا 50 درهم، هذا 2 كيلو، هذا 3 كيلو، هذا عنده اسبوع، هذا عنده عرس، هذا عنده موتى. راه حنا هما اللي كنتقداو داك اللحم اللي انت كتبيعو. حنا راه ما كنشريوش العيد غير مرة في العام، راه كنشريو اللحم العام كامل. اللي عنده شي موتى، اللي عنده شي عرس، اللي عنده شي فرح، كيمشي كيتقدم عند الجزار. والجزار من عند من كيشري؟ من عندك انت. وهذا الجزار اللي كيشري من عندك انت والله حتى اللحم ديالو ما يدخلش للدار قسما بالله. كون عرفت انا هذا الجزار اللي كيتقدم من عندك والله خويا ما نبقاو نتقداو من عنده ونوصيو الناس ونديروا له فيديو ما يتقداوش من عنده، حيت انت ما كتعرفش تهضر اصاحبي، انت كابر في كوريا يا صاحبي، بزاف عليك اصاحبي تكون انت انسان اصاحبي. عرفت تعلم تهضر اصاحبي، قول كلام طيب ولا سدها فمك، بقى في كوري صيفط على الناس تبيع وتشري لك اصاحبي. واسمعوني هذه تحية رسالة للناس، الله يجازيكم بخير. من تدخلوا للسواق اللي ما هضرش معاكم زوين ما تشريوش من عنده، واللي غلى عليكم الحولي ما تشريوش من عنده، وما تزربوش اخوتي، عطيو قيمة لراسكم. شي اللي ما يهضرش معاك زوين ويضحك لك في وجهك ما تشريش من عند امو كاع، من هذا المنبر هذا ما تشريش من عند امو. شي اللي ما يضحكش يقول لك مرحبا سيدي مرحبا تستاهل، هذا ما تشريش من عنده كاع. اللي تدخل للسوق وتلقاه هاز نافرو ما تحاشيش لمو كاع كما كان نوعو. وتحياتي للرجال والناس اللي كابره في الخير، وتحياتي للكسابه ولاد الخير اللي كيتعاملوا مع المواطنين. تربى شوية صاحبي، الا ما تربيتيش حنا غنربيوك. سمعتيني ولا؟ وتا واحد ما يزرب يمشي يبقى يتسابق من دابا في السواق وفي الكوريات. العيد باقي له شهر ونص، تا تبقى سيمانه و4 ايام و3 ايام عاد سيد خذ الحولي. ما كنت مزروب ولا؟ واش الحولي مخرجوا لك الطبيب ولا؟ لما شريتيش دابا غتموت ولا؟ صافي الخف شوية علينا، نمشيو نضربوا دويره، نضربوا الشفنج واتاي. عجبنا الثمن مرحبا، ما عجبناش نرجعوا فحالنا. خليه هو بقى يتشمش هو ديك الحولي، الا كان فيه الخير وغيتفاهم معنا في الثمن مرحبا، نتقداو ونضحكوا معاه ومرحبا، ونخلصوا عليه حتى الفطور مرحبا. اما باش تبقى تصور علينا في السواق وفي الكوريات، ما ناقص من مو هاد الحولي كاع، ما شاريش انا كاع. هي 16 لك تتبع ليا بالعياقه وبهذيك التفنطيز ديالك، ما عندنا ما نديرو بها صاحبي. وزوينه هذه، وليت كتخرج فينا عينيك اصاحبي. عارف الفيضانات وحنا جالسين بالحوح حتى خرجت معاك، سيروا نقدوا الناس، سيروا كذا. اش كتعرف انت؟ ما عندكش ال connexion. راه حنا اللي نفعناك في الفيضانات، وقفنا معاك. الناس ديال المدينة هي اللي وقفت معاك، الناس المدينة هي اللي تضامنت معاك. ولا صافي دغيا نسيتي الخير؟ وسير الله يعفو عليك، هادشي اللي نقولك، سير الله يعفو عليك وتعلم تهضر. سير تخبى دابا هاد العيد هذا، خبى ما تبقاش تبان. الله يرحم لك الوالدين، ما تبانش في هاد العيد، غير بقى في دارك ناعس، صيفط حوالك مع شي واحد وانت بقى في الدار، حيت انت ماشي ديال الخطاب وماشي ديال التجارة وماشي ديال تجلس مع الناس في القهوة. صافي بغيتي غنوضوا لك، حنا غنوضوا لك، كلشي غيهضر عليك، المغرب كامل غيهضر عليك. بشار كي داير، كماله كي دايرة، figure كي دايرة، اللي غنبيعو ونشريو معاه، figure اللي غنمشيو للسوق ونتلاقاو. راه غنوليو نشريو الحوليه من الانترنت واقيلا، مابقاوش نمشيو للكوري باش بلا نبقاو نتلاقاو معاك. ما مركو ما كنعممش انايا. تحياتي للشناقه وتحياتي للكسابه، الرجال اللي كيعرفوا يهضروا، كيعرفوا يتواصلوا مع الناس وكيعرفوا يبيعوا ويشريو، ماشي واحد ها داخل عليها اللي خرج من شي قادوس باغي يبيع ويشري. واش اللي بيع ويشري اللي ولا مسالي كيمشي يبيع ويشري؟ سير قرا شوية على ال marketing، على التجاره، هذا جي بيه الناس. راك خصك تضحك الناس والسلام عليكم وترد السلام ومرحبا سيدي وتستاهل مسلك، هذه راه هضره زوينه، الكلام طيب. ولكن انت ما مأدبش، ما عندي ما ندير لك. راه ما جاتش بالقرايه، اقسم بالله ما جاتش بالقرايه، جات القلب ديالك يكون زوين وكتعرف تتواصل مع الناس وكتبغي الخير الناس، وانت راسك ما باغيش ليه الخير. وراه طولت عليكم، تحياتي لكم، وما تزربوش، ما تسالوش العيد دابا خوتي، بشوية عليكم تا تبقى سيمانه. واللي غلى عليا ما عندي ما ندير بمو هاد الحولي. تهلاو في راسكم وتابوناو ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.